السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي أخواتي، نلتقي اليوم في فيديو جديد. سوف نتحدث في هذا الفيديو إن شاء الله عن ملف تأشيرة إسبانيا بالجزائر، لو دوسي دو فيزا إسباني أون ألجيري. سوف نتحدث بالتفصيل الممل على هذا الملف. كما راكم تشوفوا هنا، هادو هما لي دوكيمون nécessaires pour le dossier visa Espagne en Algérie. Le premier document nécessaire pour le dossier visa Espagne, c'est le formulaire de demande de visa signé par le demandeur. Donc هذا هو الشكل لو فورمولير كما راكم تشوفوا. نتوما تقومون بتحميل هذا لو فورمولير، تعمروا هذا لو فورمولير وتسينيوه هنا في لافان تاع لو فورمولير. دونك غادي نخلي لكم تحت لا فيديو رابط لتحميل لو فورمولير فيزا اسبان في الجزائر. دوزيام دوكيمون اون فوتو ديدونتيتي تكون ريسونت، يكون في هذه لا فوتو دي كاركتيرستيك، معناه يكون مجموعه من الشروط في هذه لا فوتو. كما راكم تشوفوا ليك لا فوتو دي ديمونسيون تاعها يكون لارجير تاعها العرض تاعها 3.5 والطول تاعها لا لونغير تكون 4.5. لو فيزاج كيما راكم تشوفوا، لو فيزاج اللي كيكون اوكوبي او موان 70% من لا فوتو كيما راكم تشوفوا. فوالا لو فيزاج اوكيب لو مينيموم 70 à 80% من لا فوتو، وتكون دو فاس، معناه الوجه تاعك يكون فاس، ما تكونش دو بروفيل، ما تكونش بالجنب. كيما راهم يقول لك هنا لي دو كوتي دو فيزاج يكونوا فيزيبل. حنا ما ندخلوش في هذا الديتاي. انت ما عليك الا الذهاب عند ان فوتوغراف وتقول له بلي خاصني ان فوتو سبيسيال بور فيزا اسباني. هو راه يعرف لي كونديسيون اللي يكونوا متوفرين في هذه لا فوتو، لاريير يكون بلون ولا يكون كلير، ولي ديمونسيون هو راه يعرفها. لو تروازيام دوكيمون وهو لو باسبور. كذلك لو باسبور يجب ان تتوفر فيه مجموعه من الشروط. الحاجه الاولى لا دات ديكسبيراسيون تاعه، معناه نهايه صلاحيه هذا لو باسبور تكون لو مينيموم، تكون 3 موا ابخي لا دات بريفي تاع الفيزا. مثلا اذا كان انت راك حاب تروح مثلا لاسبان في اول ماي مثلا ولا اول جوان، مثلا نبدو لو برومي جوان، معناه لي لو باسبور تاعك يكون جوان جويي اوت، يكون على الاقل يموت في سبتمبر، معناه 3 موا ابخي لا دات بريفي، لا دات بريفي تاع لو فواياج تاعك. من الاحسن تكون 6 موا. تحط هذا لو باسبور اوريجينال وتحط لي فوتوكوبي تاع كاع لو باسبور، وهذا لا فوتوكوبي اللي تكون في ورقه A4، معناه الورقه تقعد كومبليت، معناه كي تروح عند ان فوتوكوبيوز ما يقطعلكش لا فوتوكوبي على حساب الباسبور، معناه الورقه اللي تقعد كومبليت وتيفيتي لي غرافيوز تاع الوراقي ما تغرافيهمش. الحاجه الثالثه في لو باسبور اللي كيكون عندك هنا لو مينيموم دو باج فيد، سي تو طافي نورمال. انت ما تدفعش ان باسبور اللي يكون الوراقي تاعها كاع معمرين دي فيزا اونتيريور، تبعت ان باسبور يكون فيه على الاقل ورقتين فيد باش يعلقوا لك فيها الفيزا. كاتريام دوكيمون وهو لاسيرونس دو فواياج. كذلك لاسيرونس دو فواياج يجب ان تتوفر فيها مجموعه من الشروط. الحاجه الاولى لاسيرونس دو فواياج اللي تكوفري لا دوري اللي غادي تقعدها في الاسبان. مثلا اذا كان انت عندك لالي لو 1 اوت وتولي لو 8 اوت، لاسيرونس تبدا لو 1 لا دات دو ديبار تاعك وتنتهي لو 8 اوت لا دات دو روتور. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني لاسيرونس اللي قديرها في اجونس داسيرونس تكون اغريي، معناه ماشي اي اجونس تروح لها، كاين دي اجونس يخدموا سبيسيالمون مع لي كونسولا، كاين اللي يخدموا مع لي كونسولا دو فرانس، كاين اللي يخدموا مع لي كونسولا ديسباني. انت سقسي لي زاسيرونس دو فواياج اللي يخدموا مع لي كونسولا ديسباني، دير عندهم لاسيرونس دو فواياج. الحاجه الثالثه اللي هذه لاسيرونس تكوفري لو مينيموم كيما راكم تشوفوا هنا، لو مينيموم 30,000 اورو،
انت ما كانش مشكله اذا كان روحت عند اسيرونس اللي موالف تخدم مع لو كونسولا ديسبان راهم يعرفوا الشروط وغادي يعطوك une assurance de voyage qui est conforme avec les conditions de visa d'Espagne. Le cinquième document وهي preuve de l'hébergement. معناه انت من راك رايح لإسبان وين راك رايح يكون عندك سوا ريزيرفاسيون دوتيل. ننصحكم باش ريزيرفاسيون دوتيل ديروها في اجونس توريستيك اجونس وهذه الريزيرفاسيون دوتيل تكون كونفيرمي. ما معنى ريزيرفاسيون دوتيل كونفيرمي؟ معناه اذا كان هما قاموا باتصال مع هذاك لوتيل اللي غادي تروحوا له يقول لهم فري هذا لا بيرسون راه جاي عندي اونتر لا دات الفلانيه ولا دات الفلانيه. معناها ريزيرفاسيون دوتيل تكون افيك كونفيرماسيون. ولا يكون عندك ان ايبرجمون من طرف احد الاقارب مثلا اللي يروح عند واحد يكون قريب تاعه يعيش في اسبانيا يرسل له ان ايبرجمون. ولا الاشخاص اللي راهم عندهم دعوه من طرف une entreprise هذه l'entreprise تبعث لهم l'hébergement d'accueil. Le sixième document وهو فوتوكوبي تاع لي بيي دافيون. الأحسن يكون عندك الي روتور دير له فوتوكوبي وتتبعها في لو دوسي دو فيزا. لو سيتيام دوكيمون وهو جوستيفيكاتيف دي مويان دو سبستانس. معناه أي واحد يبغي يروح لإسبان تكون عنده اون جوستيفيكاسيون باللي عنده لارجون باش يروح لإسبان، عندك المال باش تروح لإسبان. هنا اش دير؟ اللي يكون عندك ان كونت اورو ولا كونت دوفيز في اون بنك في الجزائر، تروح لهذيك لا بنك ودوموندي منهم ريلوفي تاع لي 3 ديرني موا. لي 3 ديرني موا معناه في هذه 3 موا التاليه شحال دخلت دراهم وشحال خرجت دراهم، شحال دخلت اورو وشحال خرجت اورو. من احسن لو كونت تاعك يكون فيه بين 1200 حتى 2000 اورو، بين 1000 حتى 2000 اورو ابوبري 1000 2000 اورو بور اون دوري دو 8 جور. معناها بالنسبه للناس اللي يروحوا غير 8 ايام لاسبان. اذا كان روحت شهر حاجه باينه لك الدراهم يكونوا عندك اكثر. والحاجه اللي نوصيكم عليها ثاني من الاحسن تيفيتي باش تغونفلي لو كونت تاعك. كاين اللي يدير مثلا 30000 اورو رايح 8 جور لاسبان ويدير فيه 30000 اورو. معناها باينه هذا الشخص راه دايرها متعمد باش يغونفلي لو كونت تاعه، قادر يتحصل على لو في. انت بور اون دوري دو 8 جور دير موان تاع 1000 حتى 2000 اورو، مثلا دير 1500 اورو. بالنسبه للاشخاص كما راكم تشوفوا اللي عندهم اون كارت دو كريدي مثلا عندهم ماستر كارت ولا فيزا كارت ينجموا وما عندهمش كونت كونت دو فيز ينجموا يديروا ريلوفي تاع لا كارت دو كريدي تاعهم مثلا ماستر كارت ولا فيزا كارت. Le huitième et le dernier document وهو justificatif de la stabilité de la situation socio-économique. هنا على حساب الشخص اللي راه رايح لإسبان. هناك ناس دي سالاريي، هناك ناس دي كوميرسون، كاين دي بروفيسيون ليبرال، كاين دي زيتيديون. هنا كل كاتيجوري عندها ان دوسي خيسي، عندها دوسي معين، ملف معين على حساب لا كاتيجوري تاعها. حنا ما نجموش نحكو كاع لي كاتيجوري في هذا الفيديو باش الفيديو ما يكونش طويل. نحكو اكزومبل على لو سالاريي شهو ملف تاع ان سالاريي. لي زوطخ بالنسبه للكوميرسون بروفيسيون ليبرال اكسيتيرا نخلي لكم هذا لو دوكيمون تحت الفيديو، تنجموا تيليشارجوا لي دوكيمون وتحوسوا على الملف الخاص بكم. معناه ان كوميرسون شي يدير، ان بروفيسيون ليبرال شي يدير اكسيتيرا. بالنسبه لو سالاريي يدوموندو لك 3 شوز، 3 اشياء. الحاجه الاولى يدوموندو لك اون اتيساسيون دو طرافاي، اتيساسيون طرافاي تكون ريسونت تكون جديده. الحاجه الثانيه يدوموندو لك فيش دو باي تاع لي 3 ديرني موا. انت اذا كان راك رايح في اوت تفعلهم تاع تسمى تفعلهم تاع جويي جوان مي، تفعلهم تاع مي جوان جويي، هذا اللي راه رايح مثلا الاوت. الحاجه الثالثه تجيب لهم اتيساسيون دافيلياسيون على كناس، تروح لهم الكناس تدير لهم كارت شيفا تاعك دوموندي لهم تقول لهم خاصني اتيساسيون دافيلياسيون على كناس. هذه لاتيساسيون دافيلياسيون على كناس يعطوها لك لو ميم جور تدفعها في لو دوسي. دونك هذه هي خلاصه ملف تاشيره اسبانيا بالجزائر.
نعاود لكم هناك 7 تاع لي دوكيمون الوالا هذا كومان بور توت لي بيرسون كاع الناس يديروا هادو 7 تاع لي دوكيمون. لو 8 دوكيمون دونك لو 8 دوكيمون ديبون دو لا كاتيجوري تاع البيرسون اللي راها رايحه لإسبانيا. ان سالاري يدير ان دوسي خاص به، ان كوميرسون يدير ان دوسي خاص به، اكسيتيرا. لو ديرني هذا لو دوكيمون هذا بالنسبه للاشخاص اللي عايشين خارج الجزائر، دي زيترونجي وعايشين في الجزائر. بهذا نكون قد انهينا فيديو اليوم الذي يتحدث حول ملف تأشيرة إسبانيا بالجزائر. إن شاء الله يكون يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناة، ما تنسوش الضغط على زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. وكما قلت لكم سوف أضع مجموعة من الروابط، روابط جد مهمة تتعلق بالفيزا شنغن في الجزائر. ما عليكم إلا الدخول تحت الفيديو في الوصف كما بينت لكم في بداية الفيديو. ومع السلامة.